والو موها والو والو سلام موها موها والو صاها موها موها معليش موها ديالك كو وموها والو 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 موها ساموها عيه عيه موها سامو يا ما كشيدو شفتو موها ديالك ديالك موها والو والو موها ساها ساها هيا موها موها ساها ساها هيا موها هيه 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 موها هيه هيه زيد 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 موها زيد ساها موها والو موها ساها علاش يا موها يا موها يا موها يا موها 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 كلش كلش موها موها كلش عيه او عيه عيه قتلو Thank you.
مو هاو جالو هاو جالو مو هاو مو هاو عياو مو هاو ساها مو هاو طلع له ميت مو هاو طلع له مو هاو طلع له ميت طلع له طلع له موها هكذاك هكذاك عيه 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 موها وي عيه موها عيه ساها موها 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 عيه موها عيه ساها وي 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 ساها موها ساهموها.